افرحوا يا ولاد، عملتلكوا زبادي بالفراولة. بصوا بقى الطريقة دي ناجحة جدا للزبادي، بعملها على طول، وجوزي بقى طول النهار المبدعة راحت المبدعة جت. اعملوا لايك وتابعوا الطريقة بالظبط للآخر وهتطلع معاكوا ولا أروع. أول حاجة كده نجيب اللبن وندفيه نخليه زي دمعة العين، بس طبعا أكيد بنكون غاليينه من قبل. وبعد كده بنجيب طبق ونفضي فيه زبدية، ممكن تكون بلدي وممكن تكون بالفراولة عادي مش هتفرق، ونحط فيه معلقة سكر واحدة ومعلقتين بودر اللي هو جيلي بالفراولة، وقلب كل ده مع بعضه مع كمان شوية لبن، ونقلب كل الخليط ده، وبعد كده ننزل بيه على اللبن وقلب وبعدين صب يابا في كوبايات ونرص كل الكوبايات في صينية. وبعد كده بقى ننزل بمية سخنة في الصينية، تكون المية سخنة قوي بس مش مغلية، يعني نفتح مثلا السخان على الآخر وناخد منه المية السخنة ونحطها في الصينية. وبعد كده بقى نفتح الفرن 10 دقايق كده ندفيه يعني، وبعدين طبعا بنطفي الفرن قبل ما نحط الزبادي فيه، والمية كمان تبقى واصلة للنص الكوبايات أو 3/4 كوباية لو نقدر يعني. وبس كده يكون الدنيا كده ظبطت معانا، هيبقى ناقص بس ان احنا نحطها في الفرن، وبعد كده بقى نحطها في الفرن لحد لما تمسك. ملحوظة بقى يا ولاد، كل لما المية تبرد اللي احنا حطيناها في الصينية لازم نفضيها ونحط مية سخنة تانية غيرها، وندفي برضو الفرن كده 5 دقايق ولا حاجة، وبعد كده نحطها تاني. عايزة اقولكم انها بتمسك بعد حوالي 7 ساعات او اكتر. تمام، ممكن نعملها كمان قبلها من يوم بيبقى احسن، بس لازم نغير المية كل لما تبرد، يعني احنا ممكن نغير المية عليها 2 أو 3 بالكتير يعني. وبس كده هتمسك معانا وتبقى زي الفل وطعمها ولا اروع. بجد انا بعملها على طول على السحور، وكمان بتبقى الكوباية كمان مليانة، يعني ممكن اللي انا عملته ده كله يعني بتعملك حوالي 6 كوبايات بلتر لبن بس. وبس بقى بنطلعها من الفرن بعد لما تجمد وتمسك معانا، وبنحطها في التلاجة، وألف هنا وشفا، وكل سنة وانتوا طيبين، وبحبكم، وباي.